السلام عليكم الناس ديالنا. اليوم كنتاسفوا على هذا الصباح، صباحنا على خانه وحبيبنا حمزة الفيلالي على قبل الشكايات اللي داروا به الناس على قبل الشيكات بدون رصيد. بغى يدير مشروع ما نجحلوش. والسبب الرئيسي بغى يصوفي راسو، يدير مشروع زعما باش حتى هو يكون بحالو بحال الناس، ياكل ويشرب، ولكن ما كتابش. هانتينا كتشوف. وكان مسكين، كاين شي ناس عطاوهم رجع لهم ديالهم، كاين شي ناس خل. المهم هاد المشاكل هادو كاملين كنعيشوا نفس المشاكل. حتى حنا درنا مشاريع ومازال الناس كتسالنا، وكنوقفوا هذا ونقولوا هذا بلاتي صبر صبر، لان ما عندكش واحد ال montant اللي غيدخل لك باش ترجع هاد الشيكات كاملين. نهار اللي كتكون كدير المشروع كيبقاو عليك، خصك دير دير دير، ملي كديرو كيقور عليك كذا. انت كتشوف كدير المشروع، ملي كتفشل فيه ما كتلقاش رحمه، ما كتلقاش. فلهذا الله يفك محاينو، وكنتمنى يا ربي من بعد الناس تستوعب هذا الموضوع، والله يطلق سراحه وبقى فينا صراحة، والله يفكنا حتى حنايا، واي واحد عليه هاد المشاكل هادو يحيدهم وما يفكرش اصلا يدير مشروع بالشيكات وكذا، لان انت كتشوف كريدي صعيب صعيب. بزاف. والله يفكك اخي حمزه، والله يفك جميع المسلمين حبيب.